بسرعة شو في؟ تعال شوف يا عمي. الله عليك عمي. خير ان شاء الله. ابو عصام، انت بتعرف منيح انا ليش جاي. بقى خلينا نحلها بلا دم، وفهمك كفاية. وانت قلت لك ابني الله يرضى عليك، انت قلتها. دم ما بدنا، بدك نقعد نحكي قد ما بدك نقعد نحكي، تعال نقعد نحكي انا وياك. انا عمتي بس فصل لها شي كاينه هلا. ابو بدر، بسم الله الرحمن الرحيم. شبك يبليك بحمى شبك. خالتي امسكي، شو واقفة تسوي هون؟ روحي روحي روحي. وين روح؟ بدي اعرف شو صاير بالحاره. شو بقى؟ هذا العكيد معتز جايب وحده يهودية خاطفها وجايين اهلها بدهم اياها، هاجمين على الحارة. يي ولي على قامتي، لك هلا روح خبر سعاد خانو، يلا. وانا كمان ولي على قامتي لروح خبر فوزيه خانو. حكي بيني وبينك ما في، وابنك ما بقرب عليه ولا بأذيه، بوردة ما برميه، بس روح جيب الأمانة. يا عمي أمانتك بالحفظ والصون عمي، بالحفظ والصون. أنا رح أقصر عليك الطريق وأعطيك بالآخر. اللي ببالك ما راح يصير عمي، ما راح يصير. وإذا حابب شرف نقعد نحكي ونضل أحباب وأهل، شرف. اللي ببالي راح يصير غصبا عنكم. أبو عصام وابنه ما صاروا الخبز والملح تبع الأهل. لك يا نسيم يا ابني وكل الله، الله يرضى عليك. لك أنا شو ما حكيت وشو ما عملت ما راح أقدر أغطي على غلطة ابني، غلطته بشعة بشعة، بعرف هالشي، بس فهم علي خلينا نحكي. ابنك غلط غلطة كبيرة يا أبو عصام، غلطة كبيرة، ومن تحت راسه رح يصير فتنة لأول ما لآخر. الله لا يقدر، وكل الله تف من دمك مشان الله، شو فتنة ما فتنة؟ لك نحن أهل، أهلية نحن، خلص روقوا بقى خلونا نقعد نحكي. ما عاد في حكي، الحكي نسيناه من زمان. بعدين حضرة جنابه لابنك ليش ما راح خطف واحدة من دينه؟ لكان طلعتوا جماعة مالكم أمان يا بي. يا عمي لا تحكي حكي أكبر منك، الله يرضى عليك. احكي حكي معدل وخليك بالأصول. اسمع أبو عصام، شكله حكي الذوق مو ظابط معكم. نحن رح نجيب البنت بطريقتنا. والله يا جماعة، يا جماعة. سعاد خانم، شباب حارة اليهود هاجمين على الحارة وبدهم ياخذوا سارة. ليه على قامتي؟ ليه على قامتي جايين ياخذوها؟ معتز خلاص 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 طولوا بالكم لنشوف آخرة الخناقة. خلصتك يا ابني، خلصتك، روح روح خلاص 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 روح على أرضك يلا. شو هاد؟ انت روح روح. الكم مثلها يا حارة الضبع، الكم مثلها وحسابنا كبير. روح عمي، درمل على حارتك وروح، الله يرضى عليك، روح. روحوا يا رجال. شو بك ابو حسن؟ لك ورب العزة ما عاد احسن بيع شي بهالمحل. لك ليك شو صار من ورا خنايقك يا معتز؟ خلصنا مرزوق، انا بعوض لك. خلص بقى، شو هاد؟ شو بدك تعوض لتعوض معتز؟ بدك تعوض القهوة اللي تكسرت، ولا شو صار بسهرك، ولا سمعة الحارة اللي صارت بالأراضي؟ خلص بالكم. شيء. امشي يا ابو حسن امشي. شو يا حارة الضبع؟ ما شبعتوا خناق؟ ما اشتفى قلبكم لسه؟ عيب عيب اللي عم بيصير. وانت يا كبير الحارة يا ابو عصام يا زعيم، افتح لك مخفر انت واولادك على حسابكم. وكل الله وجودة، الله يرضى عليك، حصل خير وانتهيت، حصل خير. شلون يعني حصل خير؟ وهذا التكسير وارزاق الناس والجرحى والمكاسير، شلون حصل خير؟ خلصنا بجودات، قال لك حصل خير حصل خير. وانت يا عقيد افندي كل الحارات هديت وسكتت، ما صفي غيرك ديك، بدك تم تخانق، ولكن بقى ولكن ولك يا ابو جودات. طب يا الله يرضى عليك. خلصنا خلصنا يا ابو جودة، الله يرضى عليك، خلصنا. مو ظابطة يا ابو ظافر، مو ظابطة بنوب، بدهم يعملونا فتنة يا اخي. شو فتنة ما فتنة، العياذ بالله. دف من تمك، دف من تمك ابو جودات، قلنا لك خالصة، كلها بتتزبط، انت تيسر على المخفر وجاي لعندك انا. ماشي، رح روح على المخفر، بس رح اشحطهم معي هدول الجاسوس. عم اقول لك روح وانا جاي، جايك. ماشي يا ابو ظافر، انت بتمون، ناطرك. ايه؟ ورايا يا ابني. يلا امشي يا ابو حاتم، شيخي شرفوا على المضافة، شرفوا. كله بيتعوض ابني، كله بيتعوض، كله بيتعوض. خليك مع اخوك. ايه؟ هدول بدكان، هدول بدكان.